غير اطلع. لك وقف بس المحفظة، غير اطلعها. بس الطارق جرحتنا، ماشي الطارق يا معلم الشباب، انا ادفع بس. والله ما حد، انا معود. دفعت. عصا، ليش دفعت؟ انت حصلت تذاكر حتى ادخل بكره ما نفوز. لا. احنا ما نريد، انا اريد ال 100 مليون. بس بروحك. ال 100 مليون تحرمني من حلمي. فكر بس بروحك. يدفع هو يحصل حبيبي. هسه نشتري منه شيبس، شي نشتري مهم منه. هسه نشتري. حلقة جديدة ويا شباب EGI Squad. طبعا اليوم الحلقة هاي دا نتسيق في اكبر مدينة مائية بالعراق، والشباب اليوم فقط 10 دقائق يختلون ولازم نلقاهم. انا وعبد الله خليل هالمرة العبابيد، دير بالكم منهم، والله دير بالكم منهم. 10 دقائق فقط. 10 دقائق، هسه راح احسب 10 ثواني يروحون. بس لحظه، كلها مفتوحة؟ كلها مفتوحة. حتى المدينة جوا المائية كلها EGI. عسى ما تغرق. حاجزين المدينة المائية على مود احنا ندور عليكم ونلقاكم. وقت نبلش، وقت نبلش. 3 2 1 روح. يلا. نركض على السريع ترى عشان تكون. لا لا، ورا ايش تركض بس احنا؟ عم اكو مدينة مائية شكو وايد قاعدين. بس لكم شغله يا اخوان، لازم تسوون like، like مجانا وصبعك موجود، فلازم تسوي like واشتراك بالقناة. احنا هسه شنو؟ team اني وعبد الله ومصطفى، اخذت الصره مالت العلاج. أنا وين نختم؟ تعال تعال تعال، خلي شو اسمه، شوف هذاك هم الشباب. طبعا ما باركتوا لي، رجعت الفيلا EGI بشرفك، الفيلا بدوني اكو فد، يعني بكل صدق تحكي لي اكو فد نقص؟ اي بصراحة. والله. إي لا، شلون؟ لا لا والله، طبعا واضح. ضجت يعني بوقت ثاني. بس للامانة اخوان، انا اشتاقيت لهم حتى لو هم ما اشتاقوا لي، بس انا شو اسوي، قلبي طيب واشتاقيت لهم. كبير انت. حسيت بالنعمة كنت بيها. كبير انت. حتى الازعاج مالتهم كان هدوء، شيء- هدوء. قال 10 دقائق. هو ماكو شيء مضبوط 10 دقائق. اقول لك الحمامات نختلف، مثلا حمامات نساء ما بس يفوتون. تدري خوش فكرة، بس لا راح يجربوها، راح يفوتون فيها. يفكرون نفسهم. ايه شلون HP؟ HP بالفيديو الاول خاتم بالحمام، HP اكو واحد يختم بالحمام. like واشتراك شباب، بس كل شيء وصلونا مليونين، قالوا اذا نوصل مليونين قصر، اي قصر. تودونا قصر. اي صح، قصر. والله بارك لكل الاشخاص اللي وصلتهم الجوائز مال البث بارحه، وصلت للكل الحمد لله. البلايات وان والايفونات. شاء الله راح انت نسوي يا عزيزي مسابقات المتابع أكثر. تاخذ ايفون 17 وعبد الله Pro Max. وعبد الله عنده 16. عبد الله فهد 15. احنا ما راح نفوز، انا دائما يلقاني اول واحد. وين نروح؟ بعيد بعيد بعيد، ابي يجون. بعيد وسعيد طبوا المحل من بكره. اكو شغله، والله اكو شغله، خليني اقول لكم. شنو؟ عبد الله اذا تختل بالمكان اللي احنا بدينا من عنده، يلقى لك ختله بيه، ما راح يدور بيه، راح يدور على البعيد والله. لا قديمة، احس قديمة صارت. لا لا لا. المقاتل محارب الصنديد. تعال جوا نزلكم. وبوردي بس اكو وين ذا؟ السلام عليكم. زين اللي استرخص مني قلم رخص. السلام عليكم، السلام عليكم. وين جاء؟ اقول لك خاف تختلي ويجي خزينة طلعنا برا. اقول لك بلشوا، يمكن بلشوا. بابا، بس اقول لك ذاك عبد الخليل. باعوا شباب، لا ما بلشوا بعد، باعوا شباب، حتى مية اكو هيك ما ادري شنو. تعال تعال، مال عناكب. شلون المكان؟ هاي موجود ب Resident Evil. غاب راسي توز، غاب راسي. بس شوف هاي الحركة، بس شوف هاي قبل من واحد عنده حرب حضر الان، شو تحضر؟ برد راسي، والله راح ابرد. يلا يلا. اكو متفرق، حتى شنو مثلا اذا انا خاتل هنا وعثمان خاتل هنا، عباله بس انا هنا خاتل، راح يعوفك. بس يعني هاي لازم واحد يضحي. هناك اي لازم. ندى اعرف انا اختل لان المكان كلش يعني مفتوح، هو كبير بس مفتوح، يعني اذا ابوع على واحد خاتل اشوفه ما راح القاه خاتل، لا القاه مبين يعني. بوع راح اختل بحوايا. ابو عثمان تعالوا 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 تعالوا. اي والله. طبعا دا تشوفون هدوء، هذا هدوء على مود اركز قبل العاصفة. راح انطلق، راح اكون شخص ثاني، ما ارحم اي احد حتى لو كان اخو. بعد قد، بعد قد، بعد قد. دائما تمشي عليه والله. شوف انا مجربها. إيه. لازم اروح الحمام ولقاني بالبداية بالمول، تنصحني اروح الحمام؟ لا لا، مو مال حمام. ترى يدور. وقت وقت وقت، ايش فيه؟ انت تروح، تروح عليك. والله. واحنا واحد نروح. خسروني. لا لا. جوي هذولاك شنو؟ منو؟ هذولاك. منو جاي؟ عبد الخليل كذاب. اقول لك. اقول لك. هاي بها العاب، انا شفت اروح لها باوع. اي. صعد هذا الدرج كله. نصعد فوق، نقعد فوق. يلا نشوف. امشي خلينا نقعد فوق. انت منا منا انا. بس بقى هم مال يصعدونا، ترى يصعدونا. بابلو لا. اذا توقع بينا. والله لا تخاف بشرف. اقول لك بس مو واوع. احنا نقدر حتى نوقف هنا ما يحسون بينا. لكم اكيد حيتوقعون احنا صاعدين فوق. يعني بس متعبة اليه، يعني عبد الخليل اذا يصعد هو كبير بالعمر. ساعة بالثنتين، يلا ها ننطلق. بعد ما خاتلين والله ذولاك. والله انا ما علي، ما علي، انا ما راعي مشاعر، يعني انا امنيتي ما القى واحد غرقان وعود، يعني ما اعرف. HP ايش راح نلقاه؟ HP. مطوف. HP من يخرج خارج الصندوق بالتفكير يلقى بسرعه، يعني ما يعني مو اعتيادي ختلات. هسه الانسان الاعتيادي يشوف ختله واضحه، هو يخرج عن الصندوق عود على اساس يختل بمكان ما متوقع، بس راح لك شو نلقاه. اختفوا. اخر حلول الارض بقت دقيقة يمكن لو دقيقتين ويدورون علي. انا ما احس وهي حارة منا. مسدوده. سدي بسم. شو راح اسوي؟ من يجي هناك يختي وياي؟ وين؟ بهاي ال curve. وننتزل شلون؟ ما تنزل، ما تقدر تنزل. مو قلت لك مو انت عود صراحه. هاي حنبوب، تعال منا. ليش ما نروح كل واحد بصفحه؟ والله انت لك الميسره ولي الميمنه. اي. شباب حق الضحك راح اختل الحمام وعندي خطه راح اسويها، اذا نجحت نجحت، ما نجحت تنجح يا تنجح يا تنجح. راح اختل، الله يستر. نفس الخطة سودة بالموت، لا احكي على خططي، خططي دائما ناجحة. يا الله، هذول ختلوا من صدق، يعني الموضوع مو شقه. المشكلة اكو عمال مال زين مائيه بدا يوغوشوني كل شوي، اشوف واحد يتحرك عبالي من جماعه. صديقي مبدئيا هنا احس اكو احد. اذا طب الحمام وسد الباب، يدق الباب علي ما يدقه. اذا طب الحمام وسد الباب مدى الحياة ابقى بالحمام. الشباب هنا بدوا يفكرون كل واحد يختلف حاوية. احس اكو احد هنا، لان باوع هاي مكان بيه اوه حليقانات واشياء هنا. طبعا الجو ما شاء الله، واحد سلق عبد الله على القماره مباشرة، يعني الوضعية full. هذا قطار. لا لا يا الله، لا شو بسرعة خلص الوقت. طبعا هاي عملية احماء على مود نلقى، لازم انت تجهز رجليك. ال WC قدامي، اول شيء راح اروح لل WC. بالزاوية بال corner، اذا جا صوت منا راح اسمع، خطتي ناجحة. ماكو حد لحد هسه، اتوقع حتى الوقت ما خلصان. انا شفت نفسي حنكمش نفس ذاك المقطع. طب التواليت يتلقاك واحد، شنو شايل كاميرا، شنو طاب التواليت؟ حجي ماكو. شوف ضلعي، انت اللي قاعد بهاي الزرقاء، اللي قاعد بالقطار، تطلع بارادتك لو اجيك، يعني شكلك ما تطلع بارادتك، يعني شكلي لازم اجيك. يلا جاي جاي جاي. لا عمي صرنا وين نمشي؟ لا لقفنا حجي. لا طبعا ذاك عبد الله ما ادري يبين او لا. راح يروح هناك، ماكو عربي هناك، حيروح هناك قلت لازم. شافنا شي يبين بعد دا اصور لهم، شي يبين بعد. وين هو؟ لك ذاك انزل. والماء شكله راكد شباب، يعني ماكو احد دايس عليه قبل. شرفك اذا انت هنا واحد خاتل بس خلي يقول لي وانا اضمه، والله ما كشفه. ما انا اثق بيك حبيبي الخاتل هنا. لا ذولاكم معهم، بس خلي يدير وجهه. ذولاكم ما تشوفون شباب؟ ذولاك ورا البوارد يحجون، ذاك هو عبد الله. الزحليقانات يعني والله المكان يسوي واهس. المشكلة اني كلش علاقتي مو قوية بالسبح. دقيقة انتظرني اجيب لك اياه واجي. بس والله ما يقدر يجي، ما يقدر يجي هنا، ما يقدر يجي. لو صاعدين فوق والله يتعزز هذا يصعد، ما يقدر يجي والله ما يقدر يجي. باوع بس يروح هيجي. واحد يتحرك هنا ان شاء الله، ما ادري واحد صاحبنا ولا مو صاحبنا. شنو حرامية متسللين؟ طبعا هي عود اليوم هذول فقط الموظفين حاجزينها كلها على مود نسوي هاي اللعبة لكم من اجل عيونكم. شوف الشخص، شوف الشخص، والله شايل GoPro. عبد الله عبد الله عبد الله. هاي وينه؟ قلت ممكن هنا يختلون، بس هم انه خوش view اقدر اشوف الاشياء بصورة واضحة. اقسم بالله، اقسم بالله شفت GoPro. لا داعش الخطة والدنيا. حرام عليك. قلت لكم ما من يفكر. اكبر. با انا ليش وقفت هنا؟ ما توقف هنا ولزمته خلاص. با عندي عرض، عندي وقف عرض. وقف وقف، هاي شجرة شجرة. عندي عرض، عندي عرض. لا لا لقيت. عندي عرض، عندي عرض. لا، لا، اسمعني. لا، لا. بس اسمعني، انا ليش وقفت هنا؟ ترى مكان ادري بيك راح تقمشني. داعي السيناريو لا مال لا المول. لا لا. احول لك على السوبركي فلوس. ها؟ وتشتري وتحصل تذاكر، تستخدم من وين؟ بفوز. تمام؟ يمكن راح يطير شوي بالقران، يمكن راح يطير شوي. حتى مو بس باع والله راح اخذ التذاكر. okay حول لي اخذ التذاكر. إيه. على مود بلكة الله علم ال 100 مليون، بس اذا القاك بعد لو لك تعطيني والله حق ما ادري شنو. الضحك، والله قلت لهم حق الضحك، لان ادري انا حعرض عليك هذا العرض. بس لا لازم اموت بيه ولا واحد. لك طفر طفر بس طفر. HP لزموه طفر. مخرج لا تحذف هاي اللقطه، لان انا اشبي اول ما لعبنا اول حلقة اجى وقال لهم سنان هذا مكانه، فمن باب الانصاف انصاف لو نزل ذاك اشبي ذاك. ضحكت عليك. وين اروح وين اروح؟ انه ما عندي وقت اختي. هسه يشوفني جيت من هنا. طبعا اعطوه فرصة يختل بعد يركض. ذاك الثاني عبد الله خليل. عبود حسين قشمرك. هاي يمكن عبود حسين لان اتش كان وياه بالسلسلة وهيك، فيعني مشال هياه. ضحك علي، قال ضحك علي. الله عليك، ليش ضحك علي؟ انا ضحكت عليه، راح اخذ التذاكر واخذ 100 مليون المفروض. يلا. اتش بي باعنا شباب، اتش بي باعنا يا وليد، اتش بي باعنا. اكو ثلاثة هنا، مو واحد ولا اثنين، ثلاثة. كان عبد الله شافني، فايش راح اسوي؟ راح اقتله. شوف عبد الله ذاك، هذا ايش بيه؟ راح يصيدوه. ايش راح اسوي؟ راح اذب النعال هناك حتى عباله انه احنا هناك خاطر عوني. راح اقتل هنا أنا جوا. Okay؟ فيلا. Okay؟ ما شافني. فك جوجي. فك جوي. فك جوي، لك جوي دخلتون يمنا. لك صعدكم. خل اقول لكم الصراحة، هو عبد الله شافني اللي قفت، يعني هذه ما باطل والله، ما العبها صح وشي تزعل مكانه. المشكلة بعد ما بيها مجال اللي قفت. هذا شفته، هذا مصطفى شفته. لك خرب وأنا بس لا اشوفه. شايف من تشوف واحد ببجي مكمبر بس هو مبين؟ بس الموظفين موجودين يا اخوان. هسه اريد القى غيم، وهذول الاشخاص اللي يعني غيم عثمان عبد الله هذول اللي احسهم خطرين. فنبلش بالخطرين، هاي تعلموه، تبلشون بالخطرين لان هذول اساس، وراها تبدون بالثاني تبلشون. شو غير مكشوف منه. حنيت نسيت حتى حسين غزال، نسيت انه بود القفل بداع تمك يقول له فوق. وست number 1 في قبضة العدالة، اسمك الثلاثي بسرعة. مصطفى علي رشيد. مصطفى علي رشيد. تم الاقصاء. شوف انا اللي متاكد منه شنو؟ اسمع، اكو واحد هنا راح اصعد راح ينزل بالزحليقه، انا متاكد، بس هل يا ترى عنده الجرأة انه ينزل بالزحليقه ولا لا؟ اخ حارة حارة حارة. صعد صعد صعد. وين اقتله؟ ما احس صعبة هالمرة لان الوان والختله يعني مو الوان متوحدة يعني. هالي جوك هالي جو، ما تقدر تدليني على احد؟ لا. الله عليك. لا. الله عليك دليني. لا. قال كل المدينة ان اخوان، قال حتى الاماكن المسدوده يعني يقدر واحد يختل فيها. غيم غيم شفته شفته. تكفوني تكفوني. السلام عليكم. هلا baby. تذكر من اللي قفتني؟ لا بس خليني اقول لك شغله. لا تقول لي شغله. اسمع، راح احول لك فلوس على سوبر كي. اسمعني باوع، تقدر تربح 100 مليون. شنو هاي يلزمني يقول لي احول لك فلوس؟ هاي كارثة عمي. وين الخاتل هنا؟ معقولة راح ينزل منه يتشلخ؟ تعال تعال. يريد يخفيني. تعال قوم قوم قوم. عبالي راح اغطي عليك، كشفته بالغلط. سمعت العيطه؟ سمعت العيطه؟ سمعت العيطه؟ That was a headshot. جيبه. خلاص منا عبالي راح اغطي عليك وكشفته. تعال عبود تعال، كشفنا شباب. خاتلين، هو قاتل بعرعر وانت قاتل ببغداد. هو عبود تعال تعال طلعنا تعال. ايش عليك؟ تروح سيارة الي. شو تسوي؟ تاخذ ملابس مال العمال وتشتغل يوم. سلكت الحر. والله عندي خطه، انا خططي كلها بدت تبوب بالفشل. شغال الخطة مالتي كالاتي، اصعد على الدرج، اصعد فوق، مستحيل احد يلقاني. عثمان. لا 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 لا، شافته شافته شافني. لا ليش بتختلون؟ اجا لك شافنا خرب. كنت عبد الله خليل. سمين. كنا بجوي؟ شافنا. لا عبد الله خليل جاي. ما اريد اسمعه، بس على كيفي. شافك؟ ايه خل اختي انا بنكت. اختي اختي اختي، انا راح اضحك واحد. صعدوا راح يصعدون جو. لا لا والله بس ختلوا ما حد شافني. يلا. وانا وياه انا اوقف لهنا. والله شو قاعد سبايدر مان. وين؟ لا لا شافني بس انا وياك مو؟ ما حتى وانا. ما شافك؟ لا بس انا حطلع له. لا. يعني باع انت ختله. ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ علي اسبي. الو، ايش بي؟ خاتل؟ اي والله. شنو؟ وين خاتل يا ولد؟ ما اقدر اقول لك وين. شنو ما تقدر؟ لك انا وياك بعدين دا اختل. لا. شنو لا؟ يعني متاكد وين؟ لك والله دا اختل، والله دا اختل. والله. والله. انا ما ادري وين. شنو ما دز لي location. انا اسمع، ما ادري وين. دز لي location، مكانكم امن؟ انا مكاني جدا سيء. لك لزموكو؟ تعال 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 تعال، لا تنزل لا تنزل لا تنزل، ماكو مي ماكو مي ماكو مي. تعال تعال. هذا عثمان راح، هذا حسين صادق راح. عثمان باوع جوا مسدودة مسدودة تختنق. تنام. تختنق تختنق. عجل لقيت كنز انت ولا؟ والله ما كان شايفني، تدري؟ طبعا مثل ما شفتوا سوينا فد فيلم حتى يقتنع عبد الله، وعرفنا صاحبنا فوق خاتل. انا ركضت تجي قدامه بهاي المزحليقه حتى يركز علي. عفوا عفوا. والله راح هناك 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 مبينين، بس هناك هم راح. صاحبنا بعده فوق خاتل بهاي، بس شلون هاي من سويت شو قدامه؟ ذاك ودي ابو علي. مثل ما شفتوا خسرنا، بس سوينا show شوية لهنا، بقى صاحبنا فوق خاتل ما انتبه عليه. عمق المياه 80 سنتيمتر. احس اكو هنا احد، بس احساس مو اكثر. هاي كنا بيها وين انا باع، والله احول. ما ادري ما ادري ما ادري، احس هناك احد بس. انا ابد ماكو ختله. ذاك عبد الله طبعا مو مال هناك. يتم الركض. وين تركض؟ ايش بيك؟ للبداية، يقول لك دائما سوي الخطة عدك البداية. ذكرت شنو تذكرت؟ تذكرت من ختلنا بالغابه. الله اباك enemy هنا. نرجع للايام الخوالي. اكثر شيء احتاجه هسه بالحياة هو المي، جدا عطشان. طبعا راح اضحي واروح ادور على هذا الممكن. مستحيل اذا ما لقيت احد هنا على هالتضحيه مال نزعه الحذاء. شوف انا متاكد المفروض هو يفكر ان احنا ما راح ندور هنا. ليش عمود ما ننزع حذائنا؟ اوه ناس صعدوا، هذيك اكيد صعدوا بيها، مش نتوكل لها. منو بعد؟ بس ذكروني بس ذكروني منو؟ زعيم زعيم زعيم. انا بس اخاف يا ولد يفضحون مكاني. ها ايش بي؟ ما اقدر اقول لك وين انا. شنو ما تقدر تقول؟ تراني وراك. انا صار عندي اقوى سيناريو بالدنيا، والله ما اقدر اقول لك لان تفضحني، ادري بيك انت مندس بيناتنا. هذا ايش بي شباب؟ انا اعلمكم والله الا القاكم. بعد شنو ما راح امشي مثل الاوادم اخوان، باعوا بعد ما استخدم الجسر. يا اخوان والله الجو جدا حار جدا حار، بس رغم هذا احنا دا نصور لكم. جدا شكرا على الدعم، لا تنسوا تخلون like واشتراك. عبد الله خليل. الو. بص لقيت ثلاثة شفت واحد والله، عثمان وسنان وحسين صادق. والله لقيت عبد الله هادي وغيم، بقى تدري منو؟ بقى بس HB وزعيم. حبيبي هو كانوا خاتلين بيها ذول الثلاث. باقي ثلاث اشخاص بمكان واحد. بطل يابا اخوان، انا كنت هناك ايش قلت لكم؟ قلت لكم هذيك ما دورنا بيها واحس اكو بيها، ولاقيهم عبد الله ثلاثتهم هو بيها. راح اشوفكم اكثر شيء تتمنون تسووه بحياتكم. لا بتحت امك. بس انزين. ها عبالي تدفعني. احلى شيء تريدون تسووه، ادري بيكم. احلى لعبه هاي. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. شو احكي لكم قصة؟ بس حطوا like قبل كل شيء، حطوا like واشتركوا بالقناة. ما اتوقع احد حيلقاني، احسن مكان اتوقع اختلس بيه. احس مخبل احكي الكاميرا، مع ان هذه شغله صار لي 10 سنين اسويها. إلى حبيبتي، أشتاق لك كثيرا وأتمنى لو ألقاك ونذهب معا إلى مدينة الألعاب ونشتري شعر بنات ونلقى زعيم. راح اعطيكم معلومات عامة بما انه قاعد فوق وحداني. اشوي غرقت بسببه ورايح ادور عليه. راح هيك راح اطب لك هيك. HB. بس ما عندي حظ، ما عندي حظ ويا ال hide and seek. بالسلسلة لقوني خاتل بمكان خارج المنطقة، فانقصيت. بالمول لقوني بالحمام. عيد وسعيد طبوا للمحل. منو بقى؟ عيد وسعيد طبوا للمحل، طلع سعيد. عيد وسعيد طبوا للمحل، طلع عيد. منو بقى؟ سعيد. لا خربت. ساعة الغضب صارت. تعال تعال تعال. منو؟ وينه؟ الله عليك؟ الله عليك؟ ما انزل طبيعي بعد. بس شوف ال six pack بس ما يبين. الحب من اول نظره. اشبيه؟ انا ثقيت بيك وقلت لي راح تلقاني، بس ما لقيتك. راح اذيك، راح اذيك. هو انا احب الوحدة، مو وحده، احب اكون وحدي بس ما احب الوحدة. مو ايش تنقال؟ من واحد يكون وحده. عمي توحدت، هسه اروح اطلع لهم اقول لهم القوني. وين تتوقعون خاتل حسين وزعيم؟ زعيم وحسين غدروني، انا اثنينهم اصدقائي. يا راح استدعي طاقة، ايتها طاقة السماء، جدي لي HB حمود البغدادي، اريده اليوم، اليوم. اخبارتنا بالمكان يلا. صرنا ساعة ندوره ماكو. حرام هذه الخطة. لا والله مليت، بس لو شاد حيلك ترجع للحمام. حرامات عبد الله خي خرب الخطة. HB لك تعبتني، لك موتتني HB، موتتني HB، HB اخيرا مليت، واخيرا مليت. شو تعبان؟ موتتني HB، ندمتني. لقيت HB والله العظيم، لقيت HB. لو باع بس هيك ثانية. مجنون. جيتوا باوعت. اي بس ناظره من هنا خلاص تلقاني. زعيم وين؟ فوز؟ لا والله عندنا ساعة عنه. غيم غيم. معناها كلهم واقفين مكانهم بس انا بقيت. لقيته مال الجهال وين؟ حبيبي هاي صعدت كلها افترت فيها؟ ايه هذا قاعد بالسطل. سؤال منو قال لك الصخرة مال الجهال؟ هو خابرني وشفت الموقع مالته. مخابره HB خابره، من قلت لك كان يم الجهاز سوى HB قبل ما كانوا ناصبين علينا. لا HB ايش قال؟ قال هسه زعيم فاز مو؟ المفروض يعني خلاص، بس هو خاتل بمال الجهاز، بعدين قلت له لا المفروض يخلص ال time، كان يقول ها okay، راح كان بعيد، كان يخابره قال لك فوق غير مكان. الله عليك. ها هاي مصوره كلها. اقول لك زعيم. ها اني اسف. شنو؟ انا ضحيت. خسرت؟ حتى انا الاخير يعني يلقوني. لا HB. طلع اكو وقت فضلت خاتل انجب نفسك دليت مكانك. لا HB والله؟ والله دليت مكانك. ليش؟ بالغلط. لا HB خرب انه يا خاين والله قلت انت خاين. روح روح روح. انا عاوز اتابع. عبد الله خليل يقول انه هو شايف زعيم بالمسبح مال الاطفال، بس راح اروح المسبح الاطفال، احنا اصلا كنا بيه فما ادري يعني معقولة ما شفناه؟ مستحيل مستحيل ما شفناه، مو كنا مسبح اطفال ولا لا؟ شنو هذا يضحكون علي؟ ماي هذا مسبح الاطفال. وينه؟ شنو نايم؟ نايم شنو؟ بس باعي الولد شلون متونسين بعضهم. وهاك ابوي هنا دا يسبحون متونسين، باردة يمهم واني فوق مصموط صمت، حارة من صمت. طبعا يا اخوان تعبنا والله جدا تعبنا، مستحيل. هاي وين خاتل عمي؟ انا قلت هاي يعني قلت المدينة المائية جدا سهلة انه تلقى لان الوان وكذا، بس انصدمت انه طلعت صعبة. ولا خاتل هنا؟ بس يا شباب طبعا ما ادري انتابني فضول انه اصعد فوق وراها ارجع لهنا، خلينا نجرب فوق. يا رب يطلع موجود، يا رب، لان كلش تعبنا والله حارة. HB ليش قلت له غير مكانك الزعيم؟ ليش غيره؟ انت غير خابرته وقلت له غير مكانك؟ لا حبيبي قلت له غير صورناك، احنا نصورك من بعيد، قاعد تخابر زعيم. لا ما اخابر زعيم، اخابر صديقتي. صديقتك. يعني انت حتى برا زعيم. والله خابرت زعيم عبود. والله HB منطي مكاني صحيح، قلت له بمال جهال، راح المال جهال، والله صدق راح مال جهال. انا ولدي هناك راح وقت الخيل مال جهال. عبود حسين وبالك عنه، وانت عاد كلش قوي، عبد الله خليل همين، ما حد لقاني، انتوا اثنين على واحد. ولا طب جوا هذا؟ هذا طاب جوا، طاب جوا. طاب جوا. لو تموت ما تلقاه. روح اصعد، روح روح اصعد. بس زين زين، مو قلت لك؟ واجبي ساعدكم، الكل ساعدكم، ما حد لقى مكاني. ما حد يقدر والله. انا حاليا دمرت اسطورة عبود حسين، اسطورة اندثرت. ذاك عبد الله خليه قاعد يدور همين. طبعا شو حلو، خالتي وراها بحيث ما بين، مستحيل ابين. الله، طارت طارت. غيم غيم. هو شوف، واحد اعطاني hint منهم، عثمان قال لي مدفون مستحيل تلقاه. مال هاي اتقع الصاروخ ما ادري شنو. شو راح ينزلنا؟ خلينا نراقب من هنا بلكي والله. صديق ماكو مختفي. انزين خلينا ننزل. كيف؟ خلنا اتصل عليه لابس نظارات، اعود على بانه انا مسيطر وهيك. وين انت؟ هاي مناظري، هاي مناظري. اي مناظرك. انت وين هسه؟ عشان انا اغا. طبعا باع HP باعني، بس HP باعني بطريقة كلش ما يفتهم بيها. هو انطاك مكان والله غلط، لا تصدق بي والله. اني مكان يروح ويجي، مكان يروح ويجي. hint hint، شنو مكان يروح؟ مكان يروح ويجي، يعني ممكن تنزل من عنده وترجع مرة ثانية تصعد، ومرة ثانية تنزل، ومرة ثانية تصعد. ما تقدر لي والله، ما تقدر لي. والله جريمه، والله جريمه. عبد الله، بعد 10 دقائق شنو وتخلص يفوز؟ اعتقد عصا بالصفرة والله، والله يمكن بالصفرة عصا. اتصل عليه. عبد الله. بعد 10 دقائق شنو وتخلص يفوز؟ خليه يفوز، بس خليه يولي يطلع. منو قال له هاي حنعطيك 10 ملايين ولا خاتل؟ ها هي راح اعوفه يفوز بالصفرة. خاتل شي يطببني هالمرة يا اخوان. ال hide and seek مو من حظنا ابد. زعيم خلص فزت، يلا انزل انزل. لا فزت، ها هي. منو فاز؟ انت فزت. منو اقوى واحد؟ مو انت طبعا. وينك انت؟ وينك بهاي الصفرة اللي قلت لك بيها؟ اي ادري بيك، ترى ادري بي يا اخوان. يم غيم. عشان كذا انا مرة قوي ومرة اعرف، وحتى اعدائي انا اعوفهم يفوزون، يعني مو بارادتهم. يعني انا اقول له حبيبي فوز، اخذ هذا الفوز لك، تهنى بيه. ممكن نعرف تعطيني؟ تعال يلا، تعال ننزل. ماشي 6346 خطوه، يعني ماشي 4 كيلو متر ونص من ورا زعيم. جبت لكم وقلت لك بالصفرة. وهذا غيم غيم كنا باب النق، يقول لي اي انا نسيت نعالي هناك، يعني اذا انساه هناك انا معناها مو بالمكان اللي بيه نعالي. دائما المجرم يترك خلف الجريمة اثر دائما. والله اقدر لك، وانا قلت لهم بالصفرة بس ما راح انزل له. جبان ما تنزل. لا مو جبان، افتك. قلت خطيه، قلت خطيه انه ابو النبي يقلد اشرف تك، وهو اشرف تك نفسه مو حلو. كفي المناظر مالتي. مبروك الخساره. ادري والله ادري. ايه؟ انت بالصفرة بس شي ينزلني، ما اقدر انزل. ليش تخاف تنزل؟ شلون نزلت عاد؟ انت شلون صعدت؟ ما اقدر اقول لك. إيه، شنو راح هيك راح نقتل؟ ها؟ ما ادري، النوب راح نقتل بس ما أنا تقدر. فزت. بس انا فوزتك. لا انا فزت حبيبي. شلون عفتك؟ ايش في وياك؟ والولد وياك. عبد الله خليه وياك، ما حد قدر لي. اوه حسون كلهم نزلوا. شوف احنا نطعم اعدائنا. الفايز. ولهنا انتهى المقطع، اتمنى عجبكم، وطبعا فاز زعيم. طبعا تدرون شنو؟ كلهم متفقين انه يفوزون زعيم. بالضبط. يعني هاي مؤامرة احنا ما ليش؟ ندري. لان هو زعيم، هم قرروا انه هاي تضحية زعيم. الولاعوب اشوي يبيع ويشتري، يبيع. حبيبي زعيم، 3 مرات لقينا شلونك؟ طبعا شكرا للضيوف عبودي وعثمان ومصطفى وسنان والفايز. الفايز. لنهاية المقطع لا تنسوا تخلون like واشتراك. كان وياك ابطال EGI.